تحية اليوم ان شاء الله كثرت الطلبيه تاعت الناس، غادي قالت لكم واحد الطيحان فاعل تارك، ولكن ماشي بالبصله والشحمه. وقربوا لهذا الشيء واجي تشوفوا معايا. تنحتاجوا بطبيعة الحال الطيحان. حنا ما غاديش نختاروا كبير حيت الطلبيه نتاع هذا السيد اللي بنعمروا ليه باهي موين، ما بغاش داك الطيحان اللي كبير، ولا قلتي هكا راه ما تيكونش مشرمك ولا تيكون قاسي، تيكون هكا باين بهيمة صغيرة وصل ليه. اجي تشوف العمارة اللي كاينه الاخوان، هادي راه كاينه كبيده، كاينه شحيمه، كاينه كليوه، وهادشي تتشوفو من الفوق. هادي تقليه والكنبس، تقليه والكنبس، هادي تقليه والكنبس. اجي تشوفوا الاخوان، هادي كلها عمارة فيها الكلوه، كبده، شحمه والتقليه والكنبس، وبغينا نزيدوها واحد القليه على حسب طلبية تاع داك الشخص. باطيحان يكون فاعل تاعك. زيد اصاحبي العزيز، غنضربوا هاد القليب على بركة الله. من بعد ما غسلناه راه غسلنا واحد الغسيله اللي ناضيه. القليب الا بقى هكا في الطحين ماشي مشكل. هذا القليب بهذا الشكل، وتنزيدو هذا راه الطلبيه تاع هذا الشخص هذا، تنزيدو هبيلات، زيد هادو هبيل. لا قال لك بغا شي حاجة اللي سخونة. طبيعة الحال هاد السيد وهاد المقادير كلهم من هاد المكونات. انا قال لك ما بغيتش الطيحان اللي هي العمارة وصافي، بغيت شي حاجة اللي تبقى دايزها الكلام. انا كنحيدو هذيك الشديدة، وراه بطبيعة الحال هاد الفوله راه تدوب، ولكن با هو النسبة ديالو، قال لك با فوله. هذا الاخوان بطبيعة الحال جوات القلب. هادشي راه لا داز من الماكينة تدوز حنا قرب لهاد الجلسة ديالك. الكلاوي راه درناهم، الهبايل راه درناهم، الفولات ها هما راه درناهم، قلل القلب راه درناه، والنسمه تاع الكبيده ومن طبيعة الحال. انا الاخوان والكليوات زيد. هذا تيتسمى طيحان royal. ودابا تندوزو للمرحلة ديال القزبور والتوابل، البصله، نحاولوا نسمو بها هكا الاخوان، هكا تكون شليفات ماشي تتشلط، لا طحن. والثومه حمراء على هذا الشكل شلوفه الاخوان. زين دابا المرحلة الاخيرة الاخوان، بغينا نديرو التوابل، ولكن قبل ما نديرو التوابل بغينا نديرو واحد الحاجة اللي ديما تيقول لك شي واحد وعلاش بغيت دير فيها هاد المادة. هذا راه ما تيكونش مقلي، غير قياس شوية الكاجو، ما نحاولوش نكثروه باش ما يجيش معجن. كيشفتوا الاخوان كما درنا واحد شوية الكاجو، اذا هادشي تينسم، ماشي بغينا حنا نضربوا التقيوتات نتاع الفواكه الجافه، لا بغينا نسمو بهم، تتبقى نسمع هنا اللسان ديالك. زيد البريكيات منقيين. ناضجين ما فيهمش العظم، البصيله كي تنقولوا. رانا دابا رانا شي حاجة كبيرة، الله يستر عليك. حط هنا وقلب، يلا رواخ. الله الصناعة غير بصيله. هذا راه ما بغيناش نعمرو به حتى حال واحد، هذا عمارة الناس اللي وصاونا عليها راه تنعسلوهم. اجي انت تجي ديالك، اجي انت تجي ديالك، اجي انت تجي ديالك، ترى الدار تشحم تيمشي وتيعمرو طبيعته في دارو وفي محلو وبالتوابل ديالو اللي عشق هو. غير انا تنعطيك العبارة، رفضتي معاك المشكل، الله يعاون الله يعاون. زيد الاخوان، هانتوما هادي ورق سيدنا موسى الاخوان، ورق سيدنا موسى انا طحنها تنسم بها. دابا تنديرو ورق سيدنا موسى اللي هي ورقة الخار، تنفرستوها زين، تنديرو القزبور بصله ومن طبيعة الحال الثومه، هادو اللي في التوابل، وتنديرو البسيبيسه. هاد البسيبيسه تنديرو على هاد الشكل الاخوان. نتوما راه غادي ديروا القوام ديالكم اللي حبات الخاطر، فيه بزار، تحميره، كبير، كمون، كاع داكشي خلطوه وديروه سميتو اللي حبات الخاطر ديالكم. ولكن هاد البزار هاد القوام ديالي انا راه ديالو خصيصا ليا انا، الطلبيه انا ديالي. دابا تنجي للمليحه، المليحه ديالي الاخوان. ماشي قرب، وتنديرو الفواكه ديالنا الجافه، هما كريكيعات ولا كاجو، ومن طبيعة الحال اللوز، وتنديرو شوية الكركم. تيعطي واحد البنه اللي هي واعرة. انا ما باش نكثر عليكم القوام، يكفي انه هادشي اللي درنا. دابا تندخلو في عملية نتاع التطحين. هاد البركة تنطحنوها طحنه وحده باش يكون ثقيل وخاتم. تبعوا معايا تنطحنوا ديك الطحينه ويكون خير. جيبوا ليه واحد الهبيره باش توقفوا لنا وشوية بوصويت. باش كلشي يبان لكم قدامكم. الواخ طلع الزيت على بركة الله. وحتى الاخر غادي نحتاجو البيضة، هادشي كل بيضة وحده. هكا تتجبناها. انا الاخوان دابا هادي اللمسة الاخيرة باش بغينا نعمرو الطحال. غير هو الطحال الله يرحم باكم طلقوا ليه هذيك البيضة. وشنو هو الدور البيضة؟ هو باش تجمعو، تجمعو تيولي بحال الكاشير في القطعة. دابا باقي دير ليه الزيت، ها العيالات الزيت لا زيت. المرحلة دابا نتاع العمارة. هز كروخ شداكا وبدات تعمر ليا القضايا. سير عمر هنايا، بسم الله، وبدات تشتت. قرب قرب يشوفوا المشاهدين. كاش زين على بركة الله. سير ديرو في مكروه، بس انت بس هكا زكا. خلي دابا فاش يعمر هنا تبقى الجر. فوالا حاول باش يتكس الماء. كيف زيد زيد زيد. أنا العمارة ديالي. زيد زيد زيد. أنا دابا كاين غير حل السلوفان، طلق في الطاوة، صيفط الفران ولا دخل الفران. عرفتي باش عامر هذا؟ راه الروية. الله في راسكم. وما كاين غير هطفي.